السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنتكلم عن الغسالة الفوق اوتوماتيك، وهنتكلم عن مشكلة شائعة جدا وناس كتير جدا بتشتكي منها، وكنا اتكلمنا عنها في اكتر من فيديو قبل كده، وهي مشكلة الصوت العالي او التخبيط في الغسالة الفوق اوتوماتيك. وطبعا احنا اتكلمنا بالتوضيح عن كل الاسباب اللي ممكن تخلي الغسالة دي تبقى مش متزنة او تخبط. وبشكل سريع كده كنا اتكلمنا انه اول حاجة انه بنتأكد ان الارض مظبوطة اللي واقفة عليها الغسالة متزنة، وكمان البادي او الجسم الخارجي بتاع الغسالة سليم، ما فيهوش برومة او حاجة، وكمان الرجول من تحت كلها سليمة ما فيهاش مشاكل. واتكلمنا برضو بالتفصيل عن الحلة الداخلية وإن هي فيها مية اتزان، وتقدروا ترجعوا للفيديوهات دي وتشوفوها. النهاردة هنتكلم عن جزء تاني وسبب من أهم الأسباب اللي تخلي الغسالة الفوق أوتوماتيك تخبط، وهي المساعدين. زي ما احنا عارفين الحلة بتاعت الغسالة الداخلية دي بتبقى راكبة على 4 مساعدين من الجناب زي ما قلنا قبل كده. هنوريكم النهاردة طريقة فكهم، وازاي بنشوف اذا كان فيهم مشكلة او بيستدعي تغييرهم ولا لا. ببساطة انا محتاج افك الفريم او اللوحة الخارجية اللي فوق دي، فبفك الخرطوم بتاع المية بالراحة. طبعا زي ما انتم شايفين الشرح النهارده على الغسالة التوشيبا الفوق اوتوماتيك، ولكن هي الفكرة واحدة. وهنقول لكم برضو في خلال الفيديو الفرق ما بين الفك في الغسالة التوشيبا والغسالات التانية. يعني انا عشان افك اللوحة دي في الغسالة التوشيبا، كل اللي انا بقى محتاج اعمله بفك مسمارين اللي ورا في الظهر هنا وهنا. ده بالنسبة للغسالة الفوق اوتوماتيك التوشيبا ال8 كيلو. ولكن في بعض الغسالات التانية برضو توشيبا، لكن مش ال8 كيلو، بتبقى ال10 كيلو، بحتاج افك مسمارين في الظهر هنا، وبيبقى في مسمارين تحت لوحة المفاتيح. بفك لوحة المفاتيح زي ما انا موضحها في فيديو فك المروحة الفوق اوتوماتيك بالتفصيل، وبلاقي مسمارين تحت لوحة المفاتيح بفكهم، واحد هنا وواحد هنا، بفكهم وبتطلع معايا الوش ده بالكامل زي ما انتم شايفين كده. تمام. طيب في بعض الغسالات التانية بقى زي اليونيفرسال وبعض الماركات التانية بيبقى في مسمارين في الظهر، واحد هنا وواحد هنا، دول ثابتين. واحيانا بيكون في مسامير من الجنب، واحد في الجنب ده وواحد في الجنب ده. برضو باخد بالي ان انا هم غالبا بيبقوا دايما 4 مسامير بحتاج افكهم في معظم الماركات. ولكن في الغسالة التوشيبا 8 كيلو زي ما انتم شايفين هي بس مجرد مسمارين انا احتاجت افكهم علشان تطلع معايا اللوحة كلها. وبوقف الفريم ده او اللوحة كده، تظهر معايا الحلة بكل بساطة. دي كده المساعدين يا جماعة، دي 1 2 3 4، دولت ال4 مساعدين اللي شايلين الحلة. احيانا المساعدين دي بتتقطم، يعني هوريكم شكل المساعد دلوقتي وازاي بنغيره بكل بساطة. ده مساعد من المساعدين في الغسالة التوشيبا. بكل بساطة انا بطلعه لفوق كده، وبطلعه من الفتحة بتاعته وبنزله تحت شوية، بيطلع معايا ده شكل المساعد. ببص على السوستة بتاعة المساعد، ممكن تكون السوستة دي مقطومة مش سليمة او مصدية وناشفة زيادة عن اللزوم. المفترض ان تكون السوستة دي هي معمولة سوستة عشان تبقى لينة زي ما انتم شايفين كده، وبتروح وتيجي علشان تعمل اتزان للحلة او الحلة تلف بمرونة. لكن احيانا السوسته دي بتكون ناشفه زياده، فطبعا ده بيخلي الغساله ثابته من جانب من الجوانب ال4، فتبدا تخبط. واحيانا زي ما قلنا السوسته دي بتكون مقطومه، واحيانا المساعد ده بيتقطم بالكامل، فطبعا بلاقي الحله مالت في جنب من ال4 جوانب زي ما انتم شايفين كده. بكل بساطه المساعد بتاع الغساله التوشيبا زي ما انتم شايفين فكه بمنتهى السهوله كده، زي ما انتم شايفين مش محتاج افك اي حاجه غير مسمارين بس. ولكن في بعض الماركات التانية بيبقى المساعد ما بيتفكش من فوق كده، بحتاج اشيله من فوق، وبعد كده لازم انزل الغسالة انيمها على الارض، وبشد المساعد من تحت الغسالة. مش بيطلع معايا بسهولة زي الغسالة التوشيبا كده. ولكن الموضوع كله هي فكرة واحدة، وتغييره في منتهى البساطة. طبعا للناس اللي بتسأل برضو عن أسعار المساعدين، طبعا المساعدين دي بتبقى لما الفني بيركبها بتبقى التكلفة بس في الصيانة، ولكن هي أسعارها مش غالية. يعني طقم المساعدين بتاع الغسالة التوشيبا الفوق اوتوماتيك
الاصلي تقريبا ما بتعدى ال 200 جنيه. المساعدين التانيين الموجوده في السوق بتاعت الغسالات زي اليونيفرسال وكده بتبقى تقريبا في حدود الطقم على بعضه 100 جنيه. طبعا الطقم مش بيتباع قطعة لوحدها، هو طقم 4 قطع بيتباع على بعض. في حاجة مهمة جدا لما بنيجي نركب المساعدين أو نغير المساعدين بتوع الغسالة الفوق أوتوماتيك، دايما في معظم الماركات مش في كل الماركات بيبقى فيه مساعدين قدام، جزء مساعدين أمامي وفي جزء مساعدين خلفي. ناخد بالنا من النقطة دي، بيبقى الفرق بينهم يا دوب كام ملي، يعني مش الفرق بسيط، ممكن ميبقاش واضح، بنحطهم جنب بعض بيبقى الفرق ما بين جزء المساعد الأمامي وجزء المساعد الخلفي يا دوب مثلا نص سنتي او قد يكون اقل من نص سنتي كمان. ولكن لازم نراعي النقطه دي علشان ما الاقيش الغساله او الحله مش متزنه. دايما بيبقى المساعدين القصيرين بيبقوا قدام في الحله في الغساله من قدام، والمساعدين الطوال بيبقوا من ورا. ده بالنسبه لتغيير المساعدين. طبعا المساعدين دول لو فيهم مشكله سواء المساعد مقطوم او السوسته دي مش مظبوطه، دي اكتر حاجه ممكن تخلي الحله تبقى مش متزنه وتبدا تخبط مني وتدربك في الجناب. للناس اللي بتشتكي من الصوت العالي وتخبيط الحله، لدرجه انه بعض الناس بتشتكي ان الغساله ممكن تتحرك من مكانها بسبب التخبيط الجامد. ده كان الفيديو بتاعي النهارده، يا ريت اكون جاوبت على السؤال اللي جالنا في التعليقات. يا ريت اللي شاف الفيديو يعمل لايك واشترك في القناه، ولو في اي تعليق او اي استفسار بخصوص الموضوع بتاع النهارده او بخصوص الغساله، اي عطل في الغساله دي او اي جهاز منزلي عندكم، كلمونا في التعليقات وهنرد عليكم. شكرا، السلام عليكم.